جلسة مع فنان. جلسة مع فنان، موعد فني يلقاكم فيه محمد جبار. مستمعينا في كل مكان، أسعد الله مساء الجميع بكل خير. أهلا ومرحبا بكم معنا إلى جلسة فنية جديدة. نرحب بكم ونحييكم في هذه الأمسية لنلتقي وفنان جديد اليوم يحضر معنا محمد بختي المدعو أمسي مو. مرحبا بك محمد. ربي يحفظك خويا، السلام عليكم. وعليكم السلام، أهلا وسهلا ومرحبا. طبعا في جلستنا الفنية اليوم أولا وطبعا تعريفنا الكلاسيكي وككل عادة، تعرف المستمع الكريم شكون هو محمد. Bon محمد étudiant troisième année économie، قرا هنا في CPR. ايوا. و jeune عادي كيما les jeunes les Algériens. Voilà، دخلت ال domaine تاع الراب ما عنديش بزاف، ملي بديت ال recording عندي même pas 2 ans. يعني في الجامعة تقريبا في السنة الاولى كانت البداية؟ البداية ملي كنت نكتب تما تنجم تقول من lycée، deuxième année terminale تاعي. Les années lycée. ايه، mais recording بدي ما عنديش بزاف ملي بديت. ما عنديش بزاف ال domaine. ولو كان يعني نرجعوا بك les années lycée، يعني كما قلت لي بديت تكتب وكل شيء، كنت تاثرت انت بجماعة تما كانت في ال lycée؟ لا، l'influence تاعي كان كيما نقولوا تنجم تقول من la télé. Les grands يعني. Les grands artistes كيما نقولوا. مثلا؟ حاجة ال rap américain، rap français، كاع les artistes اللي كانوا شي عندك الوقت. يعني تقريبا le rap est un grand monde، وفي كل مرة يعني كانوا يجوا عندنا فنانين كنت نحكي معاهم كانوا يعطونا ذاك الفرق بين le rap américain و le rap français. Oui، كاين différence. وانت لما تميل بزاف يعني؟ Old school تاع ال rap américain. Américain old school. شكرا لك سي محمد، رايحين نسمعوا مقطع ونرجعوا لك. شكرا. صح. Yo, what's up? Tilak Prod, MC Mo, yeah, dedicate كاع les vrais MC، les MC تاع الصح، you know what I'm talking about. هذا freestyle باش نبين باللي باش تغني الراب ماشي obligé تكتر التقرقيب ولا تكتر علينا الحس، l'essentiel ترابي، yeah، l'essentiel يكون كلامك موزون وعنده معنى، l'essentiel تغني من القلب، l'essentiel تغني شراكة حس، راب من راب راك فاهم، بصح dommage قليل يفهم ال message، yeah okay. رفدت ستيلو بين يديا تلفت لي علاش نكتب، قلت راني نشوف بعينيا نقول الصح ولا نكتب، نبقى نلوم في هاد الدنيا وفيها نبقى نحاسب ولا نعاير الحكومة، وفيها نبقى نساب بزاف تخمام راه في راسي، تلفت لي علاش نحكي خفت نهضر انايا نباصي وحياتي انا risqué، شحال ما خاطر نقول نحبس والراب بركات، خفت نلقى روحي في الحبس على جال زوج كلمات، خفت نفوت la limite والعشية انا حاصل نولي نادم من بديت الراب نهار الاول، قول شداني انا تاني كنت عايش انا هاني نعلبو الراب اللي خلاني بحياتي انا نعاني، خاطش على من واحد باصا ولقى روحه في problème كبير، دخل روحه في السياسة ماني بدل سير خير، بلا عليا les problèmes بلا عليا تهواس الراس، ما نغلط من عشي فندام بلا عليا فضايح بين الناس، بصح le problème الراب كيما la drogue يجري في دمي، نجمش نحبس الهيب هوب هو دوايا هو سمي، بيني وبين الورقة حكايات بيناتنا histoire d'amour، كي شغل روميو جوليات الراب ساكن لي انا في ال cœur، على دي قلت نبقى في ال domaine شو نبدل les sujets، نحكي على n'importe quoi وكيما جات تجي، دير كيما كاع دارو دير كيما دارو الاخرين، نغني لكم انا على البان ولا نغني على نسرين، مادام الراب ولا بلا معنى المهم ال money money، خرج عيناني حتى انا مادام مكاش لي يلومني، مادام الناس ما تفهمش وتسمع المنوالة، بغناك خارج من القلب ولا ما في حتى رسالة، مكانش différence المهم كتر انا الحس، المهم نبان المهم نشيع ولو يسمعوا بيا الناس، نعم نبقى غير نشكل ونطيح في الكلام، مكان حتى مشكل في 17 البوم في العام، بصح ال problème مانيش من هذوك الناس، خاطيني انا الهيبي وخاطيني انا التفياس، الرابي من قلبي الرابي mes principes، واش نكذب انا على روحي ما ظنيتش impossible، خاش نهار اللي حكمت الورقة البيضاء كان عندي انا but، نغني على الميشة مقوده و jamais نغني على les beats، باغي الرابي tout simplement، هذا ماني باغي ماني باغي نزيد في عذابي ولا يسمعوني في les cabarets، ماني باغي يكتبوا اسمي في الحيط كيما توباك وبيكي، ولا كي تشوفني في الطريق ما الفرحة تبقى تبكي، ماني باغي نسني des autographes ولا ندير مع الناس des photos، ولا تسمع la voix تاعي خارجه من baffles كي تفوت حداك l'auto، ماني باغي يهضروا عليا les médias ولا يفوتوني في la radio، تبقى الهضرة غير عليا ولا يتمنوا يديروا معايا duo، tout simplement باغي نغني الراب، الراب اللي يحكي على العذاب، الراب اللي خارج من الكيطو واللي يحكي على المعيشة تاع الكلاب، dédicace كاع المغبنه كاع الزغابه وين ما كانوا، هذا هو le vrai rap. Rap algériano، سميني محمد AKA MC مو. اتمنى ال message يكون وصل وان شاء الله تفهموا. سميني محمد AKA MC مو، اتمنى ال message يكون وصل وان شاء الله تفهموا. اذا بعد ما سمعنا لهذا المقطع رايحين نعاودوا نرجعوا لمحمد يعني MC مو. نقول لك محمد، في هذا الالبوم اللي جيتنا به اليوم تحكي لنا عليه انت، يعني هذا مولود جديد يعني جيتنا به، اولا تحكي لنا عليه كيفاش كانت الفكرة، كيفاش كانت البداية، التعب، العراقيل اللي لقيتوها، كل هذه الامور تحدثنا فيها على الالبوم. oui bien sûr l'album فيه تعب كبير. بالاولى تلقى difficulté، تلقى الناس هكا يعكسوها لك بالاولى، تقول لهم بغي ندير البوم ولا فاهم، يردوها لك حاجة impossible. oui بشوية زعما الحمد لله لقيت الناس اللي يعاونوني، ولات من صحابي، من ولاد حومتي، ال quartier وين نسكن، الناس اللي نعرفهم. الحمد لله محمد، الحمد لله ما تاثرتش بهم يعني هذو العراقيل. لا حاجة باينة، au contraire بوسوني باش كيما نقولوا نزيد نخدم باش نبين لهم بلي الحلم تاعي بلي غادي نحققه ان شاء الله. ان شاء الله. وبدايات الاولى يعني كيفية les textes كيفاش خيرتهم، التسجيلات وين كانوا؟ التسجيلات كانوا في الاستديو maison ديال وين نسكن، ولا par rapport les textes كنت ça dépend على حسب، des fois نحكي حياتي، des fois نحكي histoire vérité شاني نشوف les gens. كاين des morceaux كيما تاع الحرقة، des fois تشوف هكا الناس يهضروا وين تروح يقول لك انا كرهت، انا مليت، كيما نقولوا كاع هذوك les expressions اللي الناس اللي تقولهم انا درتهم في texte، فاهمني؟ تسيي تعكس الواقع l'entourage وين راك تعيش، اللي يسمعك يعرف الناس كي تخمم وين راك تعيش. نسمعوا هذا ال morceau مع بعض. Yeah, MC Mo, راحتك تيلا جوست. ايوه 2010 yeah، ولاد تلاغ اها يا ولاسن yeah. باغي تسمع للراب، هاك الراب تلاغي، اروح قرب صاحبي وجرب، اسمع للراب لي واعي، اسمع للشرات ولا معاني، اسمع للراب البلاغي، اسمع للقافية العربية ب style اللي تبغي، جايب راب خارج من الكيطو نحكي الواقع تاعي، représenter ال underground اللي حطيت فيها كراعي، رواح اسمع التيلاغوس وقولي نتايا شكون ال boss، شكون هذا اللي بغا يحوس وهدر في ولاد ال West Coast، اسمع الولاد تلاغ، اسمع ال MC مرفق، وروك الزبع والنبع، سلحنا ستيلو زراق ومايك، وين راب عربي راب فرونسي ولا anglais، صاحبي كيما تبغي تبريز MC ماشي غير هايبي، جاي انا وجماعتي contre اللي هضروا فينا وقالوا في la droite راب ماكو على لاكو سولو ابولو، جايين زاد من بفلو حربي كيما ال soldat jamais random، عالراب درنا معاهدة وهذا ال domaine jamais نجبدو، جايين représenter ولاد بلادي ولاد الفاندو، نفتحو رخاص اللي حقرونا عادي عليهم طلعوا ال rideau، جايين نحكو الواقع المر، نحكو على الجيل الضايع، وصلوا لك message اللي يضر بلا رخص وبلا طبايع، rap social ب style نقي اللي يفهموا كاع الناس، نحكو صح خاطينا الخرطي خاطينا التفياس، راني مكله camouflé ماذا بيك شعل الضو، ساعدو rassembler تيلا غوست راهم جاو. المكله camouflé ماذا بيك شعل الضو، ساعدو rassembler تيلا غوست راهم جاو، تي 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 تيلا غوست راهم جاو، تي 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 تيلا غوست راهم جاو.